طبعا احنا بعض الناس مش هنقول كل الناس، يعني بيجي لها حاله ان هم انقطاع التنفس اثناء النوم. تمام. في ناس يعني اشاعات، طبعا كل واحد بيفسر على وجهة نظره، هل هو مجهود، هل هو نقص اكسجين، هل هو يعني اجهاد زيادة. كل ده عايزين نعرفه مع حضرتك، توضحه لنا للساده المشاهدين. في البداية بس عايزين نعرف يعني ايه انقطاع التنفس الانسدادي النومي. تمام يا فندم. حاجة هو ده اضطراب في النوم. مم. الأكتر حاجة منتشرة بين الناس في المرض دوت بالذات الشخير. بس مش كل حد عنده شخير دايم أو بيشخر بصوت عالي يكون عنده الاضطراب ده. الموضوع باختصار هو لما البيشنت أو الإنسان لما بيخش في مرحلة النوم العميق، كل عضلات الجسم بتسترخي علشان تستقبل كل بقى النيوترينز والتغذيه والاكسجين وكل الحاجات اللي الجسم محتاجها. لما الجسم بيخش في مرحله النوم العميق، العضلات بتسترخي، منهم العضله اللي ماسكه اللسان من الدقن من جوه من ورا هنا، من المنطقه دي. من المنطقه كده بالظبط. فلما بتسترخي اللسان بيقع لورا، فيبدا يخبط في سقف في سقف البق، اللي هو السقف سقف الانف، يعني السقف الفم، انا اسف، اللي هي سوفت بالات البالات، سقف الفم. بيبدا بالاهتزاز، بيبدا بعد كده يعمل صوت الشخير. بعد كده لما الاسترخاء يزيد اكتر بيبدا يسد مجرى التنفس من هنا اللي طالع للانف وللفم في نفس الوقت. فبيبدا مسار الاكسجين في الدم بيحصل له دروب جامد جدا، بينقص. فالمخ لما بيلاقي ان في نقص في الاكسجين فبيبدا يصحي البني ادم من النوم العميق للنوم الخفيف، او ساعات في حالات اقوى بيصحيه خالص من النوم علشان ايه؟ يعدل نفسه او يتنفس بشكل سليم. فالموضوع دوت بيوصل ان هو المريض بيعاني منه لاكثر من 20 ل 30 مره في الساعه الواحده اثناء النوم. فطبعا الاكسجين دوت عنصر مهم جدا اساسي لكل خليه في جسم الانسان، اكيد، وهو صاحي وهو نايم. فلو حضرتك المريض بينام مثلا معدل من 6 ل 8 ساعات في اليوم، الوقت ده طويل جدا ان هو يعيش كل الفتره ديت بمستوى اكسجين في الدم ناقص. فبيبدا ياثر على جميع خلايا الجسم وبيحصل يعني تدهور. معلش دكتور، مقاطعة كلامك، هو المفروض ان الانسان ينام 8 ساعات يعني صح؟ المتوسط المتوسط ان هو ينام 8 ساعات. تمام. المفروض ان هو نسبة الاكسجين في الوقت ده تقل ولا تزيد في جسم الانسان؟ لا، هو نسبة الاكسجين المفروض تبقى ثابتة، ما تبقى تقلش عن 95%. تمام. لما تبدا تقل عن 95% بيبدا ان احنا دلوقتي لا، الانسان دوت ممكن يكون عنده الاضطراب ده، وبيبدا ان احنا لازم نبص لطرق العلاج المتوفره ليه. تمام. بس فهو المرض باختصار لما اللسان بيرتخي بيسد مجرى التنفس، فالانسان يصحى تاني. فيفضل الموضوع ده يتكرر على مدار ساعات النوم، فينتهي ان طول الليل تقريبا الاكسجين في مستوى الستينات لل 70%. وده مستوى متدني جدا، حتى لما حد مثلا بيبقى جاي عنده كورونا ولا عنده في العنايه وكده بيراقبوا يقول لك ده هو الاكسجين دلوقتي محتاج أكسجين. 60، لا احنا حاسين الحمد لله بقى 70. فدوت عنصر مهم جدا. تخيل بقى وفي واحد عايش طول عمره كده. بس فده محتاج ميديت اتنشن للمشكله دي. طيب دكتور، احنا عايزين نعرف ايه اللي بيسبب اللي هو الانسداد التنفسي اثناء النوم، اسبابه ايه؟ هو انقطاع التنفس اثناء النوم في نوعين، في اللي هو المركزي اللي هو السنترال، وفي الاوبستراكتيف اللي هو الانسدادي اللي هو اللي احنا بنتكلم عليه، وده الشائع اكتر جدا من الناس. ده سببه هو بس في قصور في التكوين، يعني تكوين الجسم نفسه، تكوين الجسم. الطفل وهو بيكبر ان الفكين يوصلوا لاكبر مدى علشان يكون في مسافه كافيه للسان ان هو يبقى قاعد ريستنج في البوزيشن بتاعه قدام. لكن لو الدنيا ضيقه ومفيش مكان فبالتلقائي بيرجع لورا. فلما بيحصل بقى كمان الارتخاء اثناء النوم بيرجع لورا خالص وبيسد مجرى الهواء. لكن لو عنده مساحه كافيه مش هيرجع لورا. يعني ده بيرجع لتكوين الجسم يا دكتور؟ بالظبط. يعني بس ملهوش علاقه بقى بالتوتر او قله النوم او المجهود الزياده او التفكير الزياده؟ لا، ما هو ده حاجه، ده السنترال.
ده اللي هو ايه اللي هو دكاتره الاساتذه النفسيه والعصبيه برضه مهتمين جدا بالحاجات اضطرابات النوم دي العلاقه ليها علاقه بدي. لكن اللي احنا بنتكلم عليه اللي هو بنتكلم فيه المين الاساس اللي هو تكوين جسم الانسان بالظبط. اللي هو الديفلوبمنت في شورتج في اندر ديفلوبمنت، ان هو في قصور في التكوين في مرحله النمو نفسه. تمام. طيب دكتور، هل في علاقه بين مريض الجيوب الانفيه والحاله دي واللي هو نقص الاكسجين في الجسم؟ في دراسات كتير كانت طالعه على الموضوع دوت بالذات، وكمان فقدان حاسه الشم والجيوب الانفيه والتهاب الجيوب الانفيه. ده بسبب ان هم كانوا بيقولوا عن ان اللسان لما بيرجع لورا شويه وبعد كده يبدا الشخير يحصل. الشخير بيبقى بسبب ان اللسان بيخبط في سقف الفم كتير، فسقف الفم ده فوقيه النيزل كافيتي اللي هو التجويف الانفي. فالتجويف الانفي دوت لما بيحصل فيه خبط كتير بيبدا يلتهب ويورم. فده هو ده اللي بيعمل الاحتقان في الجيوب الانفيه. تمام. وبعدين في حتى مع اللي هو فقدان حاسه الشم مع مرور الوقت بيحصل ان الانسجه اللي جوه بتتضخم، فالمؤثرات اللي هي الانسان محتاجها عشان يقدر يشم ما تبقاش واصله كفايه، لان الدنيا كلها تبقى مسدوده جوه. يعني يا دكتور الانقطاع التنفسي الانسدادي النومي OSA هو السبب للاصابه بالجيوب الانفيه ولا العكس؟ يعني هل اللي عنده جيوب انفيه هو بيبقى عنده انقطاع تنفسي انسدادي اثناء النوم، ولا الانقطاع التنفسي الانسدادي اثناء النوم هو اللي بيسبب الاصابه بالجيوب الانفيه؟ والله هو ما فيش حاجات اكيده، يعني مفيش حاجات اكيده اللي انا اقدر اقول ان ده هو السبب ده، بس هي بتبقى كلها عوامل مؤثره. يعني زي مثلا السرطان ما نقدرش نقول ان هو ليه سبب محدد، بس في عوامل كتير مؤثره بتؤدي تكوين الاورام او كده. فبنفس الموضوع بالنسبه عندنا برضه. طبعا الاطباء الانف والاذن هم يعني متوسعين قوي في الموضوع دوت اكتر مننا. بس انا الدراسات اللي بقول لك عليها دي كله بيعمل دراسات، وفي حاجات اتعملت وبتبقى هي اثبتوا فيها ان هي ده السبب، ان هي اثرت ان هي زودت الالتهاب بتاع الجيوب الانفيه، او ان هي خلت الناس يفقدوا حاسه الشم. هو سبب من الاسباب، عامل مؤثر. احنا بنقولها يعني عندنا بنقول predisposing factor، ان هو حاجه تراكمات، ان هي فاكتورز بتتراكم فتؤدي للمرض في الاخر. طيب دكتور، عايزين نتكلم عن المخاطر اللي بعد انقطاع التنفسي الانسدادي اثناء النوم. تمام. ايه المخاطر اللي بعد حدوث المرض ده؟ تمام. حضرتك طبعا الاكسجين عامل زي ما قلت هو عامل اساسي لكل خليه، فبيحصل تدهور لكل خلايا الجسم في مختلف الاعضاء، فالوظائف نفسها بتبدا تقل. فبدايه اول حاجه اللي المرضى بيشعروا بيه ان هم طول الوقت عندهم حاسين بخمول، مفيش طاقه، عايزين يناموا اثناء تأدية الاعمال اليوميه، الشغل او ممارسه الرياضه بالظبط. زي في ناس مثلا يحسوا ان هم عايزين يناموا على طول هم سايقين، يبقى في ناس قاعدين في وسط قاعده مثلا تجمع عائلي وتلاقي في ناس نامت على نفسها. دول بيبقى عندهم دي اول، في ناس بتنام وهي قاعده وفي ناس بتنام وهي سايقه. بالظبط. وفي ناس اللي بيشتغلوا مثلا عمال على السقالات وكده. في انا لما كنت في الخارج كان في حالات ان هم بيشتغلوا ووقعوا من على السقالات يناموا وهم شغالين. فلا الموضوع دي بدايه الموضوع. ما بيسببش دوخه يا دكتور؟ يعني الناس تحس انها دايخه مثلا كده. بيحصل اضطراب في المزاج الصبح، يعني ديت اول حاجه بيجيب صداع واضطراب في المزاج واللي هو المود سوينجز، وبعد كده بيعمل الخمول الدايم طول اليوم. حته ان هو يكون دايخ والكلام ده طبعا على حسب الاختلاف الانسان. يعني لان مثلا زي ما قلت ده مخاطره اللي بعد كده ان هو بيؤدي للاصابه بمرض السكر اللي هو تايب 2 دايابيتس. بعد كده بيؤدي للاصابه بالارتفاع ضغط الدم. وبعد كده وكل دوت مع الوقت مع سنين، فبيوصل بقى ازمات قلبيه والكلام ده. فطبعا لو حد ما بيحرقش سعرات حراريه لان بسبب نقص الاكسجين، فده طبعا ياثر على انه ممكن يحس بدوخه او يحس ان هو مش متزن. يعني هو ليه دور في تقلب المزاج طبعاً. والمود اللي مش حلو والاختناق طبعا. طيب دكتور